فينبغي للمسلم أن يدعو بالصلاح للولاة مهما اشتدت الظروف لما فيه من تأليف الصفوف واجتماع الكلمة على المعروف. ولهذا كان الإمام أحمد رحمه الله في وقت الفتنة يقول: لو كانت لي دعوة مستجابة لصرفتها للسلطان. وقال الحسن البصري رحمه الله: والله لا يستقيم الدين إلا بهم، وإن جاروا أو ظلموا والله لما يصلح الله بهم أكثر مما يفسدون. وقال الإمام البربهاري رحمه الله: إذا رأيت الرجل يدعو على السلطان فاعلموا أنه صاحب بدعة، وإذا سمعت الرجل يدعو للسلطان فاعلم أنه صاحب سنة. وهذا من فقه السلف وسعة علمهم، لأن صلاح الولاة صلاح للأمة وفسادهم فساد للأمة.